بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير، وكنقول مرحبا لكل اللي التحق لاشين ديالي. وبالنسبه لاول دابا كيشوف لاشين كنقول له مرحبا به، وان شاء الله نتمنى على ربي تستافدوا من هاد لاشين وتعلموا الخياطه بحول الله وقوته. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كيوعدتكم غادي نديروا الدرس ديال السلسله، طريقه باش كتركب السلسله. بون اول حاجه اشنو كنعملوا، كناخذوا غادي نديكم دي بيتي باترون كوم سا، كناخذوا جوج ديال لي باترون هما اللي كتشوفوا قبالتكم. الوغ غترسموا بحال هكذا، غتاخذوا ان باترون لا لارجور ديالو العرض يكون 9 سنتيم وفي الطول ديالو 30 سنتيم هكذا، من هاد الجهه 9 سنتيم وهابط 30 سنتيم، ويجي من الجهه الاخرى تكون فيه غير 22 سنتيم داكوغ، ودخلوا بواحد 2 سنتيم من هنا وتبطوا ب 8 سنتيم. دونك الا كانت عندي هنا 9 سنتيم هنا تبقى لي شحال 7 سنتيم، حيت دخلت من هنا ب 2 سنتيم. انا نقيدها لكم هنا باش تبان لكم، هنا ندخل ب 2 سنتيم. دونك ولي درت في هذا لو باترون هذا عندي لا ميم شوز هنا. دونك غنعاودها باش تسموها مزيان. العرض غناخدو 9 سنتيم ديال العرض 9 سنتيم داكوغ. الطول ديالي غناخدو 30 سنتيم 30 سنتيم. هنا تعاود 30 ديال الطول ناخد هنا، غادي ناخد هنا غير 22 سنتيم من الجهه الاخرى، دونك 22 سنتيم داكوغ. وهاد البلاصه غندخلو ب 2 سنتيم ب 2 سنتيم، وهنا غتبقى لنا واحد 8 ديال السنتيم داكوغ. دونك غتعملوا هذا هكذا، غتعملوا دو باترون نفس القياس بحال هذا بحال هذا. اون فوا ديروا هاد لي باترون هكذا سور بابيي غادي تقدروا تفصلوا سور لا توال. الوغ هادي هي لا توال انا ديجا كنت فصلتها. فوالا غتاخذوا دو توال هكذا، الثوب ديال لا توال راه كيتباع عند مالين اللي كيبيعوا الثوابات، تقولوا له عطيوني الثوب ديال لا توال. تاخذوا دو تيسو دو توال داكوغ، ونفس العباره تاخذوا دونك 9 سنتيم 30 سنتيم 22 سنتيم من هنا، ندخلهم 2 سنتيم ونهبطوا 8 سنتيم، غتبقى لتحت شحال؟ غتبقى 7 سنتيم داكوغ. بحال هاد لا بحال هاد لو كوتي بحال هاد لو كوتي. من بعد كاسكو جو في، كناخد هاد لاطوال ديالي شوفوا معايا وكنتني كناخد 3 سنتيم هكذا 3 سنتيم كي كتشوفوا معايا. غادي نربط بها هنا 3 سنتيم، هنا شحال بقى لي؟ هنا غير 1 سنتيم هكذا. فوالا هنا 3 سنتيم هانتوما كتشوفوا كنتني على 3 سنتيم كنمشي بها، وكنجي هاد البلاصه هادي كنتني على 1 سنتيم هكذا. فوالا اللي بغيتي تقول 3 سنتيم مقاده كتمشي مقاده، بما انها دخلت هنا ب 2 سنتيم باقي تبقى لنا سنتيم اللي كيبقى لي هنا. لا ميم شوز غادي ندير الجهه اخرى، غادي نتني او بلي 3 سنتيم من هنا، وهادي نتني وهادي نمشي ب 3 سنتيم مقاده، وغادي نتني هكذا. اول حاجه هي اللي كندير هكذا كندير داكوغ. دونك من بعد كاسكو جو في، كناخذ هاد البلاصه اللي تنيس وكندير هكذا. فوالا هانتوما كتشوفوا معايا داكوغ. من بعد كاسكو جو في، كناخذ السلسله ديالي، خلي السلسله مارون باش تبان لكم مزيان. كناخذ السلسله وكنقلب السلسله بلا ما نقلبها كندير هكذا. فوالا شوفوا معايا، كنخلي كناخذ الثوب هذا ديال الطوال كنطلع قد هذا قد هذا داكوغ، وكنثبت بالفناتي بهذه الطريقه من الجهه ديال وحده السلسله هكذا. بون جيسبر يكون يبان لكم. فوالا هكذا بهذه الطريقه كنجبيه حتى لتحت هكذا. دونك انا غادي نثبت هنا بالفناتي. واحد الطريقه باش كنثبت بالفناتي، شوفوا معايا السلسله هي هذه فين دايزه، الثوب كنجيبوه فوق السلسله غير شي شويه، ما يدرقش السلسله كامله ولكن غير ان تي بو اشوفار غير شي شويه ماشي بزاف، وكنثبت بالفناتي هكذا، وكنطلع هذه هكذا هكذا داكوغ، وكنثبت بالفناتي شي شويه كوم صا باش حتى ندير الخيط، ومن بعد ندير الباتي، ومن بعد عاد شوفي ندير لا ماشي. الوغ هكذا. فوالا باش يكون باين لكم بالفنيس احسن.
فوالا بالفلاتي هكذا. كندرق شويه السنسله ماشي بزاف، هانتوما كي كتشوفوا معايا باش تكون باين لكم هكذا. غنقربها باش تبان لكم. فوالا هكذا شوفوا معايا هكذا. ما كنغطيش السنسله كامله وما كنخليش الثوب هكذا، ما كنديرش هكذا لا، شي شويه اشوفال غير شويه هكذا. كندرق شويه السنسله غير ان تي بو هكذا، غير شي شويه كدرق السنسله. علاش؟ باش ملي كنشد السنسله ما كتبقاش باينه لي السنسله، ما خصهاش تبان. وكنثبت بالفناتي. هذه اول حاجه كندير. بون هادو بالنسبه للمبتدئين، اللي كيكون ديجا عنده خبره في هادشي كيخيط ديراكتومون على الماكينه. وانتم اول نوبه احسن ديروا هاد الطريقه هذه باش تجيكم سهله. فوالا انا غادي نمشي لهاد الشيء داكوغ هكذا. شوفوا معايا هاي داكوغ. ولا ميم شوز نفس الشيء كندير في الجهه الاخرى هكذا. شوفوا معايا هنا هكذا. فوالا هكذا خصها تجي باش ما كيبان ما كتبانش السنسله هكذا داكوغ. هكذا بهاد الطريقه هذه. قبل ما ندير هاد الطرف الثاني اش كناخد هاد البلاصه هذه اللي فيها غير 1 سنتيم داكوغ. هاد البلاصه اللي فيها 1 سنتيم نتوما كتشوفوها معايا هكذا. فوالا داكوغ. وخصنا نخيطها بالماكينه. بون انا دابا ما نخيطهاش بالماكينه، غادي نديرها غير بالباتير باش تشوفوا كيفاش كنصوبو هكذا. وكنمشي هادشي هكذا. فوالا هكذا كنخيط 1 سنتيمتر هاد لابارتي هادي التحتانيه اللي كنت فيها 8 سنتيم، هي اللي كنخيط على 1 سنتيمتر. انا نخيطها نثبتها بعدا بالفناتي ومن بعد نخيطها كما تشوفوها. فوالا هكذا شوفوا معايا كنخيط هنا عاد 8 سنتيم. هاد لابارتي هادي كنخيط هي هادي اللي عندي انا هنا، هي هاد لابارتي كنخيط 1 سنتيم. بون انا باش ندير بالباتي باش تبان لكم. فوالا دونك غندير هنا غنخيط 1 سنتيم دو كوتوراج، نمشي به مقاده، ندير ان باتي هكذا. ومن بعد غادي ندوزو بالماكينه بطبيعه الحال. دابا انا غير باش تفهموا الطريقه باش كتخيطوا السلسله. فوالا هكذا. وهذه نمشي هاد الشيء شوفوا معايا هذه كتكون هكذا بطبيعه الحال. فوالا هانتوما كتشوفوها. نزيد ان سنتيم غادي نطلع شي شويه هاد البلاصه اللي جات في لونغل انا غادي نطلع بها ان تي بو ماشي بزاف ونثبت الخيط هنا. فوالا بهاد الطريقه هادي داكوغ. من بعد نخيطها بطبيعه الحال. دابا اللي بغيتي تقولوا هاد البلاصه هادي هي اللي كتكون الجانب ديال لا جوب نفردو داكوغ. وهذا اللي بغينا نشوفوا هاد لي دو مورسو اللي عندي هنا وهنا شنو هما. اللي بغينا نقولوا هذا سي لو كوتي دو المثال، وهذا سي لو كوتي ديال لو دوفون. هادي نفردو عندي السلسله في الجنب، اللي نفرد عندي السلسله في الجنب. دونك هاد لابارتي سي لو دوفون، هاد لابارتي سي لو دو. كانت عندي السلسله في الوسط ديال الظهر غادي يكون هذا لو ميليو دو اوبلي حسب انا غادي ندير السلسله ديالي. دونك لا ميم شوز كناخد الجهه الاخرى كتشوفوا كنثبتها مع السلسله اللي عندي هنا بحيث ان ملي نبغي نحط انا الثوب هذا مع هذا ما تبانليش السلسله، ما خصهاش تبان. دونك غادي ندير انا غير دابا. وهاد لابارتي هادي بطبيعه الحال هنا هي كتكون مدرقه، هادي ديال السلسله هذا السلسله باش كنجرو السلسله حتى هي كتكون مدرقه ما كتكونش باينه. دونك غنديرو انا هكذا وغادي ندير فوالا بهاد الطريقه هادي. ما يكونش الثوب فوق الثوب بطبيعه الحال، ما خصوش يكون الثوب فوق الثوب ما يجيش مزيان. الثوب حدا الثوب. فوالا هانتوما كتشوفوا معايا هكذا بهاد الطريقه هكذا شتيو. فوالا وهذه نمشي كذلك نمشي بها مقاده
سمحوا لي هنا غادي نبقى عندو هنا باش خصو يجيو لي مورسو قد فوالا. بون دابا انا تثبت غير بالفناتين، من بعد جو في فيغ ان باتي فوالا. دابا هكذا باش كنثبتو بالفناتين. ابري كيسكو جو في جو في فيغ ان باتي، ومن بعد ندوز بالماكينه فوالا. فوالا هانتوما كتشوفوا هكذا خصك فوالا هكذا. فوالا هانتوما جيسبر تكون باينه لكم مزيان. دونك هذه هي الطريقه باش كنخيطوا السلسله ديالنا. دابا غادي ناخذ الباتي، ناخذ بلوتو الابره والخيط، وغادي ندوز بالباتي داكوغ ان باتي باش من بعد نبغي ندوز بالماكينه ما يبقاش يزهق لي الثوب، يجيني بلو فاسيل. هادو بالنسبه للمبتدئين او نوبه غادي يدير السلسله فوالا. غادي ناخذ من هنا هانتوما كتشوفوا معايا، غادي نخيط. انا كنبغي نخيط بطبيعه الحال شوفوا معايا هنا، خص نخيط على السلسله ما نخيطش هاد الجهه هذا، نخيط على السلسله فوق السلسله بطبيعه الحال. بون جو في ان باتي كيف ما يبغى. بعد ديك الساعه غادي نثبت بالماكينه ديال الخياطه فوالا. فوالا هانتوما كتشوفوا فوالا. غادي نمشي نحاول نمشي مقاده فوالا هكذا بهاد الطريقه هادي. حيت انا كنخيط وانا كنحيد الفناسي اللي عندي، حيت نبغي ندوز الماكينه باش ما تسرسليش لي بعد الماكينه. غنخلي الباتي ديالي بعد ندوز الماكينه. بالنسبه للماكينه اللي كان لي زيبانغ، خص تعرفوا هاد القضيه، كان لي زيبانغ بهاد الطريقه هكذا، بهاد الطريقه اللي كان لي بانغ هكذا، والماكينه كدوز ما كتسهرش الابره. واللي كانت الابره هكذا لي بانغ بلوتو هكذا، ودازت الابره ديال الماكينه فوق هكذا كتهرس الابره. دونك اللي بغيتو تخيطوا فوق لي زيبانغ خليو زيبانغ هكذا بيربونديكولار هكذا بهاد الطريقه، تقدر دوز هنا الابره ديال الماكينه. مي انا جو بريفير كنحيدهم كمسا ما يكونش عندي مشكل. دونك فوالا انا كنحيد فوغ ا ميزور، كنحيد لي بانغ ديالي. الوغ اللي درت هاد لو كوتي غادي ندير في لوطخ كوتي بطبيعه الحال هانتوما كتشوفوا. دونك غادي نمشي للجهه اخرى كذلك، غادي نثبت هاد لو مورسو ديالي، غنثبتو بالخيط فوالا. هانتوما كتشوفوا غنحيد لي بانغ وغادي نثبت هكذا بهاد الطريقه فوالا. هانتوما كتشوفوا معايا نحيد لي بانغ ديالي وانا ماشيه وانا كنخيط الباتي ديالي فوالا. بهاد الطريقه جيسبر تكونوا فهمتيو هاد الدرس. سي فاسيل، هادي سي تري فاسيل، هذا سهل، درس سهل، ولكن خصكم تطبقوه. واللي ما شاش الماكينه وبغى يتعلم خياطه حقيقه احسن شي الماكينه. بالنسبه للماكينه نقدر ننصحكم الماكينه اللي تاخذوا خذوا سانجير مزيانه، شي بون مارك سانجير، خذوها في الاول. اما بغيتو تاخذوا ماكينه كبيره ولا ماكينه صغيره حسب شنو بغيتو ديروا. اللي بغى يدير مثلا مشروع ديال الخياطه ديالو ويدير وغادي يتعلم السحدرنا نكون على الصفيفه. اللي بغى يتعلم السفيفه ان شاء الله جو فو مونطري السفيفه اللي كندير. شوفي ليكول طايور ليكول شال بالسفيفه كيجي داكشي غزال. بغيتو ديروا بالسفيفه ديروا بالسفيفه، ديك الساعه تكون عنده ماكينه كبيره. اللي بغى ياخذ ماكينه صغيره حتى يقدر ياخذها، وديك الساعه ياخذ ماكينه صغيره يقول المول اللي كيبيع الماكينات يعطيه الصباط ديال السفيفه داكوغ من هاد الناحيه، ويعطيه الصباط ديال السفيفه، يعطيه الصباط اللي كيخيط عادي كيخيط زعما ماشي السفيفه فوالا. دابا هاي الطريقه نتوما كتشوفوا هنا هاد البلاصه هادي جيبي لا كوتوري بيان سور بالماكينه. هاد البلاصه هادي هنا ديك 8 سنتيم ديالنا، وهنا هانتوما كتشوفوا هاد البلاصه هادي هنا كدوز السلسله. الوغ اللي حليت انا السلسله ها هي فوالا هكذا داكوغ. كنبغي نشدها انا نشدها هكذا بحيث ان الثوب باردون بحيث ان السلسله ما خصهاش تكون باينه هكذا كتكون بهاد الطريقه هادي نتوما كتشوفوها هكذا. دونك انا ملي نمشي للماكينه غادي ندوز على هاد البلاصه هادي ندير هنا هكذا بيربونديكولار وغادي نطلع من هاد الجهه
دونك هذا بالنسبه للسلسله كيفاش كنركبوا، كيفاش الطريقه ديال التركاب ديالها. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس، والمبين جاي ان شاء الله غادي ندير لكم هذه اللي درت بالباتي غادي نديرها في الماكينه، تشوفوا كي كندوز الماكينه على هذا لو تيسو هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، والى اللقاء ان شاء الله في حصه ثانيه بحول الله وقوته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.